هو الحادث البحري الأضخم منذ 20 عاما في أوروبا، حيث جنحت سفينة سياحية قبالة سواحل توسكانا الإيطالية على متنها أكثر من 4000 راكب من جنسيات مختلفة. المحصلة الأولية غرق فرنسيين وبيروفي إضافة ل40 مفقودا، وذلك لحظة إعلان الانتهاء من عمليات البحث. بالنسبة للركاب الحادث يعود لخطأ بشري. الذعر عم المكان. الوضع ذكرني بحادث تايتانيك. الغريب في الأمر أن الكابتن كان على بعد 150 مترا. هذا مستحيل. بالتأكيد هناك خطأ بشري، فكل أجهزة التحكم إلكترونية. لابد من حدوث خطأ بشري في مكان ما. وكانت المعلومات الأولية أشارت لغرق أكثر من 8 في الحادث، فيما فتحت السلطات الإيطالية تحقيقا على الفور لمعرفة سبب الحادث، وقامت بتوقيف قبطان السفينة على ذمة التحقيق بتهمة القتل غير المتعمد لتبيان أسباب الحادث الأسوأ منذ عام 94 يوم غرقت سفينة في فنلندا تسببت بمقتل 8000 شخص.